اهلا الناس، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. الناس اللي كيشوفوا هادشي كنتمنى تكونوا بخير. شفنا ديك الفاجعة اللي وقعات، شفنا داكشي كامل، داكشي كيضر في الخاطر. العدد ديال الموتى وصلوا واحد العدد مخيف، والجرحى والناس المشردين اللي طاحوا لهم ديورهم. شفنا الفيديوهات ديال الناس كيطلبوا الاستغاثه، وللاسف ما كناش في موقع المساعدة اننا نساعدوا. للاسف الشديد ما كرهناش يكون عندنا ما نديرو في هذيك اللحظه، لان هذيك حياة ديال انسان كيموت وكيستنجد، ولا كيموتوا ليه الاحباء ديالو، العائلة ديالو، او لا واخا كاع ما وقع لهم والو، ولكن هما طاحت لهم الدار، خرجوا لبرا، نجاو، ما ماتوش. فعلا هذاك واحد avantage فاش كنقارنوه مع الناس اللي ماتوا. ولكن عاوتاني راه صعيبة الحاله، واخا يكون بنادم ما وقع عليه والو، راه الناس مازال محتاجين المساعده. الناس اللي نجاو ما وقع عليهم والو، راه الناس محتاجين المساعده. وهنا كنوجه الخطاب ديالي للناس اللي كيجيو وكينصحوا الناس وكيقولوا لهم، كيديروا لهم الدروس في الزلازل، منين جاو، منين هادي، منين هادي، خصوصا الناس اللي كيقدموا هذوك الموعظة والعبار، انهم يقولوا للناس راه هادشي جا لان كثرات المعاصي والفتان، وهادشي كامل خليه في مخك، ما عندنا ما نديرو به. وهادوك الناس اللي محتاجين دابا، محتاجين لمساعدات ماديه، مساعدات ماليه، مساعدات ديال شي واحد ينقذ الحباب ديالهم، يعاونهم يخرجوا الناس من هذيك الكارثة في ديك الوقت. ما كرهوهاش في الوقت اللي هما محتاجين ديك المساعده. وهذا الوقت دابا اللي الناس محتاجين، كاينين الناس في السبيطارات محتاجين الدم، كاينين الناس محتاجين مساعدات ماليه فين يسكنوا، كاينين الناس وجايين شي وحدين بغاو يركبوا الموجه ولو على ظهر الموتى او لا على ظهر المنكوبين، على ظهر الناس اللي تشردوا في الشوارع، الناس اللي عاشوا الرعب وبغاو يطلعوا يزيدوا في ال fans ديالهم، يزيدوا في المتابعين ديالهم على ود الكارثة الطبيعية اللي وقعت، وبغاو يركبوا يقولوا راه هادشي جا من عند الله، راه هذا message من عند الله، وهادي وهادي. ديك الهضرة الخاويه كاملة اللي كيقولها يسير يعاودها في مخو، ما عندنا ما نديرو بها دابا. كناشدو اي واحد عنده ذره الانسانية وعنده باش يعاون، في الاستطاعة ديالو باش يعاون هاد الناس دابا اللي كيقولوا هاد الهضرة وعاطين هاد المحاضرات وهادي وهادي. كون عندكم شي ذره الانسانية غتخليو هذيك الهضرة وهادوك الافكار ديالكم غادي تخليوهم à part حتى من بعد، حتى تفوت هاد الفاجعة والناس يرجعوا يسكنوا في ديورهم، وحتى يفوت الحزن ديال الناس اللي عندهم الحزن، اللي كيعيشوا الحزن على حبابهم اللي فقدوا، اللي ماتوا، ولا اللي تقطعت ليه يديه ولا رجليه، واللي كاين في السبيطار ما بين الموت والحياه. كون عندكم شي ذره الانسانيه، شي ذره العقل، هذاك راه انسان محتاج وخوك هذاك، وما كيهمش واش هو مطبق الدين ولا ما مطبقوش. اللي كيهمنا هو انه انسان محتاج المساعدة ديالك. يعني الا عندك باش تساعد ساعد، ما عندكش سد قمقومك حتى يفوت هادشي. ديك الساعة ارا عطينا الافكار ديالك، واللي بغى يتبعك يتبعك ديك الساعه، اللي ما بغاش شغلو هو هذاك. المهم اللي كيهمنا دابا هو كناشدو الناس، اي واحد هو الحالة المادية ديالو مزيانه وعنده باش يتبرع، سواء بالاموال، سواء بشي حاجه، شي ماكله، سواء بالتبرع بالدم. اللي بغى يتبرع بالدم يشوف يقلب، راه كاينين المراكز ديال التبرع بالدم، راه كاينين دابا خدامين، كاينين في بزاف ديال المدن، لان راه كاينين الناس في السبيطارات اللي حالتهم critical، يعني في حاله حرجه، محتاجين المساعده، محتاجين الدم الناس، محتاجين الفلوس، محتاجين فين يسكنوا الناس. راه كاينين الديور راه طاحوا كاملين، ما بقى فيهم والو. ديك الساعة ملي غادي نصوفيو هاد الناس، ملي غيتصوفاو هاد الناس، راه كاينين الناس عندهم الفلوس في البلاد، وهادو خاصهم يتبرعوا، يستعملوا هذاك الضمير الانساني اللي عندهم، وراه الناس محتاجين بزاف. اي واحد بغى يتبرع يشوف طرق ديال التبرع. سواء يتبرع بالاموال ولا بتبرع مادي، سواء كان فلوس ولا شي حاجة اخرى، الماكلة ولا شي حاجة اخرى، يتبرع لهاد الناس اللي محتاجين. هادشي اللي قدرت انني نقوله، وما غاديش نجي ونبقى نشرح لكم منين جا الزلزال، سواء علميا او اخلاقيا ولا داكشي تال من بعد. ودابا كنقدم احر التعازي ديالي للناس اللي فقدوا احبابهم، الناس اللي فقدوا عائلاتهم، الناس اللي عندهم احبابهم في السبيطار، واحر التعازي للمغرب كامل، سواء لان هادوك كيبقاو فينا واخا ماشي من عائلاتنا. راه المغاربة هادوك راه حالات انسانيه، هادوك بغاو المساعده، واي واحد عنده ما يدير يدير ويسكت. هذا مكان. تهلاو الخوت، وكنتمناو هادشي يدوز بخير، كنتمناو البأس يحد، كنتمناو ما يتعاودش هادشي. وإلا تعاود هادشي، المهم راه المغرب كامل راه مراكز ديال البؤر، في كامل البؤر ديال الزلازل راه عامر، راه على طول المحيط الاطلسي. داكشي هاد الدروس ديال من بعد، ولكن دابا الناس يردوا بالهم. الا حسوا بشي vibreur، تفيبرات الارض، شي حاجه، يحاولوا ما امكن يصوفيو روسهم. الا كانت الهزة خايبة شويه، يتحاماو الناس تحت الطبالي، تحت الناموسيات، تحت الكاتريات يتحاماو. اللي كاينين الشراجم ديال الجاج حداه يحاول يحامي وجهه، يحامي راسو بشي مخده، شي حاجه. يحاولوا يسورفايفيو الناس، يحاولوا هادو الطرق ديال النجاة الا وقعت عاوتاني شي هزه ارضيه. وبالنسبة لهذا الشيء الاخر اللي وقع déjà، كنقدموا باحر التعازي للناس ولعائلاتهم اللي ماتوا، اللي مات ليهم شي صحابهم، اللي ماتوا ليهم احبابهم، اللي ماتوا ليهم عائلتهم. كنقدموا باحر التعازي مرة اخرى. وبقى فينا الحال بزاف، بقى فينا الحال، ضرنا الخاطر، ما عندنا ما نديرو. هادو كوارث معروفين كاينين في العالم كامل بزاف، الاغلبية ديال مناطق العالم كامل هادشي كيوقع فيه، ماشي شي حاجة جديده. كنتمناو السلطات المحلية والسلطات الوطنية يتدخلوا في اسرع وقت ويديروا الحيطة والحذر، ترقبا ولا استعدادا انها الا كانت شي هزات ارضية اخرى، الا كان شي زلزال اخر. وكنتمنى هاد القماقم هادو اللي ما كيحشموش وكيجيو يركبوا على الموجات، كنتمنى يرجعوا اللور ويخدموا شي ضمير، الى عندهم شي ضمير انساني يخدموه ويبقاو اللور. الى عندهم باش يساعدوا يساعدوا، ما عندهمش يسكتوا، يخليو الناس اللي بغاو يساعدوا يساعدوا، سواء السلطات المحلية والوطنيه والجمعيات، واي واحد بغى يساعد، اي واحد عنده يد المساعدة يساعد. هادو اللي ما عنده ما يعطي يرجع اللور. هذا مكان. تهلاو وكنتمنى دوز بخير.